كنهضروا هناك غنعرف بانه الطبيب مصري من اللي هما موضوعين في قوائم الممنوعين في مصر. خير عليكم متتبعينا الكرام، مرحبا بكم معنا في هذا البث المباشر الاستثنائي من مدينه الدار البيضاء ومن قلب استوديوهات قناه الشعب شوف تيفي. ضيفتنا اليوم هي بنت الدار، ولهذا هو لايف استثنائي. تحضرني الزميله صحفيه سميره الداودي. غير شواهد ما معلقاش، ما كاينش شواهد مثلا معلقه، ما كتلقايش مثلا شواهد، سمعتيني؟ ما الراديوات كاينين، كل شيء، الاجهزه على اعلى مستوى، الكلينيك نقي، ولكن ما كاينش مثلا شي لافته بحال دابا مثلا كتدخلي عند شي طبيب هنا كتلقاي معلق الشهاده ديالو انه تخصص كذا او خارج كذا او قرا في جامعه كذا. هذه من الحوايج اللي ما كتلقايهمش في الكلينيك، ما كاينينش، ما معلقينش. هذا الشيء لفت الانتباه ديالك؟ غادي يلفت انتباه اي واحد. وشنو قلتي مع راسك؟ غادي يلفت الانتباه اي واحد. تبادر للذهن ديالي هذا السؤال هذا، خصوصا ان السنان راه صعاب باش تقيسيهم وهذا، وسيرتو النجر فاطمه الزهراء، يعني ماشي غادي تحيديها تقلعيها في مره. راه النجر ماشي سهل، لانه غيكونوا سنانك وغادي يتنجروا غادي يصغروا، فبالتالي انت كتدخلي لواحد المخاطره غير محسوبه. يعني كاين اللي غادي يصدقوا ليه، كاين اللي ما غاديش يصدقوا ليه. فعلا، لاني انا كنت كندير سناب، كندير ستوري، كنت كنصور باش كندير ستوري، فما ما كاينش بحال مثلا دابا الحيط حنا كاتبين فيه شوف كاست، شوف تيفي، ما مكتوبش، كاين غير كتابه بالقلم او بالصباغه مائيه على الحائط، انه مكتوب مثلا صوفيا كلينيك او سي بي مثلا. نعم. الغرف. يعني الشواهد ديال الاطباء اللي خدامين، ولا شكون هاد الطبيب اللي غادي تهضري معاه ما عرفتيش راسك شكون؟ لا، انا دخلت باقا ما كاين، كتلقاي واحد السكرتيره اللي هي سوريه، سمعتي؟ صافي من بعد كتدخلي عند الطبيبه. دخلت كتبدا لك بالراديو، كديري الراديو، صافي كتبداي في المراحل ديال اللي غادي تصاوبي بهم السنان. فبديت في اول مرحله، كانت اول مرحله هي النجار، يعني كينظفوا السنان وكينجر. لحد الساعه انا كنهضر معاك راه ما كاينش شواهد، ما معلقين حتى شي شواهد. كاينه طبيبه سوريه، انا اللي بدات معايا طبيبه سوريه، مشينا لمرحله الزرع، كان طبيب سوري. من ورا شحال الزرع انا حتى درت العمليه عاد رجعت درت. ولكن اللي كيمشيو عنده كيبرد ليهم والغد اللي كيركب لهم السنان، هذا مشكل لاني انا كنت غنواجه نفس المصير. نعم. انا كنت غادي نبرد ونركب. انا كان وقع واحد الشنآن بيني وبينه، كنت تخاصمت انا وياه على هذه القضيه. نعم. انه كان هو بغاني نركب، انك بردتي وغادي تركب، مستحيل. كوني على يقين انه غادي تنوض لك ابسي، كوني على يقين انه فمك غادي يخناز، كوني على يقين انه غادي توقع لك شي كارثه، لانه ما يمكنش. لانه ابسط حاجه، دابا انت الا ضرك الدرسه ومشيتي عند الطبيب كيحيدها لك، ما كيحيدهاش لك، حتى كيطريطيها لك عاد كيحيدها. هذه حقيقه. وانا كنتكلم انا وياه، قلت له راه ما يمكنش، انا خص تيبرى لي فمي. بحال وقع واحد الاشكال اخر، لقيت اللي دار لي الزرع. يعني الطبيبه بدات كتقيس لي السنان، لانه انا درت سنه وحده وكان خص الخيط يدخل، ف بدات كتجرب راه الم فظيع، راه حيت سنان هادو فاطمه الزهراء، راه ماشي شي حاجه اللي بسيطه، ماشي اللعب. والبنج والنجير من اصعب الامور. لما زي نقولوا عمليه راه غتبنجي ما غتحسيش، يعني انت غتفيقي عاد تبداي تحسي. على فما تبنجتي؟ انني من بعد 6 عمليات نركب الفم، وانا عاد بديت كنقتل في العرق، فكان مستحيل جدا، مستحيل، ما يمكنش تستحمليها. فكانت فكره خيره بالنسبه لي انا، يعني انا شريت راحتي. نعم. انه حتى ارتاحوا لي السنان. واخا مشيتي للمرحله ديال تقنعتي انك خصك ديري الشد، قنعك هو اللي قنعك؟ فكره الشد كانت جات صدقا صراحه جات غير بالضحك. يعني كان اول نهار غادي يعرض عليا المنزل ديالو، كان في الصباح في الفطور، مشيت انتقلت للمنزل ديالو، فقال لي اكيد عنده شي منزل بالنسبه لهاد الفلوس اللي كاين. لا بالعكس فاطمه الزهراء، شوفي بالعكس، الناس يمكن واخدين فكره. هو نعم يعيش حياه البذخ، يعيش حياه البذخ. الانسان اللي غادي يشري صاك ب 6 مليون 7 مليون راه كيعيش حياه البذخ، ولكن منزل بسيط
ماشي شي منزل كبير ولا غنقولوا غارسونيير. عباره عن صالون ومطبخ وبيت نعاس ودريسينغ روم، في بنايه، البنايه راقيه، الحي راقي، اعتقد في الطابق 16 ولا الطابق 17، انما ماشي داك المنزل اللي يحسب لهم الناس راه عايش في قصر، ولا منزل مزيان زوين متواضع، منزل بيت شقه. سمعتي؟ قال لي ممكن نشوف، وليت كلشي. فقال لي علاش ما ديريش الشفط؟ كان عندي واحد التخوف من عرفت بانه عندي الفتق وغادي غنحل كرشي، وانايا ملي كنت درت الحادثه كان عندي بحال تجمع ديال الدم، فانا هيماتوم. اكزاكتومون، فانا كرشي غتحل، فخاطرت غامرت. ما هنا فين غتصدمي ملي غتمشي ديري العمليه؟ باقي ما مشيناش درنا العمليه. واخا مشيتي ديري فكرتي وقررتي انك تديري. كملت النجير ديال الفن، فمشينا. جا عندي هو كيصيفط لك السائق بالسياره ديال الخدمه اللي فيها العلامه التجاريه ديال صوفيا كلينيك. مشيت انا كان اعتقادي غادي نمشي للكلينيك، مصحه خاصه، فمشيت لقيت سبيطار ديال الدوله، يعني سبيطار تابع، حتى الناس اللي متابعيني راه كانوا يشوفوني حطيت في ستوري، سبيطار ديال الدوله. يعني انا هذه نقطه مهمه خصني نشير لها، ان الناس كيحسبوا لك غتمشي تبقى تلاقي بيه، ولا ما كيتلاقاش بيك، كيستقبلك نهار الاول كتشوفيه في العياده مع 8 الصباح، 12 الليل ما تبقاش تشوفيه نوفل، 12 الليل ما تبقايش تشوفيه، ولا تحلميتي سوا يجاوبك التليفون. فين كيكون؟ فين تيكون الله اعلم. تيكون مع شي جزائري. تيكون معاه ديما في ستوريات واحد، ما عرفت شنو الاسم ديالو، عزيز اعتقد ولا هذا. ما تحلميش انه من مور 12 الليل صوفيا يهضر معاك ولا يجاوبك. 8 الصباح ولا 10 الصباح كتلقيه في كلينيك. شنو الدور ديالو؟ شنو كيدير؟ شكون هو تما كتلقيه في كلينيك؟ شنو كيدير؟ شنو الدور ديالو؟ تيوقف في لاكاس بالقرب من السكرتيره اللي خدامه، كاين عنده واحد السكرتيره سوريه، تيكون جالس تيستقبل الزبائن اللي كيجيو عنده، كيستقبل الناس اللي كيجيو عنده، ريسبسيونيست. كيوقف تما، شنو ما تقدريش تحددي الدور بالضبط، ما تقدريش تحددي الدور. غتقولي صاحب مصحه، غتقولي سمسار، غتقولي وسيط. صاحب مصحه عمرها ما تكون، حيت هو ماشي طبيب. جميل جدا. ما يمكنش مصحه تعطى الدوله، تعطيها لوتوريزاسيون بعدا. كتقول اللي عندهم شي اوتوريزاسيون تعطيها لواحد ما عنده لا ديبلوم ما قاري ما والو، تعطيه. راه كوافور الا بغيتي تحلها خصك تكون عندك ديبلوم ديال الحلاقه. المهم فاطمه الزهراء هو كل صباح كيكون في العياده ديال السنان، حيت انا ما شفتش عياده من غير ديال السنان. كل صباح داك صوفيا كلينيك هو هذاك فيه كاع التخصصات. هو فين دار العمليه للبنت؟ لا انا صوفيا كلينيك اللي مشيت له فيه ديال الاسنان فقط. وهذا الشيء راه عندي مثبت بالستوريات ديالي. ما كاينش فيه شي حاجه اخرى من غير ديال الاسنان. سمعت من بعد انه كان شي كلينيك اخر اللي كيدار فيه التجميل، انما انا مشيت للمستشفى ديال الدوله. حتى انني غنبدا نسقسي، يعني هذه الخطوه ديال المستشفى ديال الدوله انا شويه طمناتني، قلت صار السبيطار ديال الدوله ما غاديش نخاف. عرفتيني انه السبيطار ديال الدوله ما يمكنش انسان غادي يقدر يدير شي حاجه. داك كنت مازال ما شفتش طبيب، باقا انا ما شفتش طبيب، ما عارفاش شكون طبيب. ما العرف عند الاطباء او في اي عمليه انك من بعد قبل كتمشي تشوفي الطبيب، كيجلس معك الطبيب كيقلبك، كيعطيك تحاليل ديريهم قبل بايام. انا درت كلشي في النهار الاول، في نهار واحد. ماشي غير انت، كاع اللي كيمشيو كيديروا في نهار واحد. شوفي انا تنقول غير الصدق، انا ما تنعير نوفل، ما تن بالعكس انا تنقول غير الصدق. وصلت كان معايا السائق وكانت معايا المرافقه والشاب اللي مسؤول عن الميديا، كيصور في الميديا، يعني هو اللي كياخذ ستوري. وغادي نشير واحد النقطه مهمه فاطمه الزهراء، وانا غنطرحها كتساؤل والنقاش مفتوح بيني وبينك، هو انه سبيطار ديال الدوله. انا فاش دخلت العمليه الولد اللي مسؤول عن الميديا دخل معايا، لانه العمليه غتصور، هادو كاع اطباء التجميل كيصوروا العمليات. ولكن هذاك شكون اللي كان سبيطار ديال الدوله؟ هو اللي قال، وهو راه ماشي سبيطار ديال الدوله، حتى الاسم اللي عطيتيني هذاك سبيطار راه بريفي ماشي ديال الدوله. ما علينا. دخلت، جا الطبيب، غنكتشف بانه دكتور مصري
وانا المتابعين اللي عارفين واش انت كذلك عارفه انا علاقتي بالمصريين تنتكلم معاه، يعني كان واحد ارتياح انه بدا تيهضر معايا بالمصريه، فخصو يشوف باش انه كيبدا يدير التخاص بالكرايون. بقيت غير انا وياه والمرافقه اللي معانا اللي هي مغربيه. صافي شاف الاماكن اللي خص يدار فيهم الشفط. جاو انا سمعيني غنوقفك لان انا عرفت بزاف ديال الناس داروا الشد والشفط والبيباس ولا سليف عمرني ما عرفت شي وحده من هذوك اللي داروا هذا الشيء في نهار. توليت كنسمعوا انا عند صوفيا طالون. انا درتو في نهار في تمزار. واحد عاقل شي عمليه من هذه العمليات الخطيره كدار في نهار، كتشوفي فيها الطبيب في النهار، تشوفي فيها البناج في النهار، دار لك التحاليل في النهار، تفتحي في النهار، تخرجي في النهار، بنادم يركب في الطياره في 3 ايام. هادشي انا ما عمرو صحيح. ولكن تعهدتم مني اني صريحه، سليطه اللسان انا في الصراحه. انا جازفت بكل صراحه، انا جازفت، انا درتها ذبحه ولا ذبحه. ما غاديش وجازفوا بك ما غاديش بحال نكذب. بزاف ديال الضحايا. هاد الطبيب المصري واش قانوني عنده شي اوتوريزاسيون باش يمارس مهنه الطب في تركيا؟ انا غنجاوبك، انايا غنجاوبك بالتفاصيل. نعم. بالتفاصيل اللي غنجاوبك من بعد غادي غنفكر فيها انا مع نفسي. جا الطبيب اللي هو طبيب مصري، لا داعي لذكر الاسم ديالو، قلبني لدرجه انني كنت هازه معايا واحد المصحف صغير، قلت له زعما انا امانه عندك، انا نفسي امنتك نفسي، انا امانه بين يديك. جاو عطاوني واحد الوراق، تيعطوك واحد نص ساعه تترجمي دوك الوراق وتقرايهم، الوراق اللي كيعطيو في المستشفيات، يعني كتوقعي وفي الاخر راك انت كتحملي المسؤوليه ديالك. يكزروك. من بعدها عاد تقلب لي الطونسيون، السكر، يعني عاد كيدار ديك الاجراءات، انما هي كدوز مرور الكرام، كتمر مرور الكرام، يعني ماشي مثلا كياخذوا فيها وقت باش كيتاكدوا من الضغط من السكر، يعني ما كياخذوش صحه الانسان وسلامته بعين الاعتبار، ما كيعطيوش واحد الجديه. فاطمه زهراء انا في ظرف ساعه دخلت العمليات، انا دابا نلخص لك هادشي كامل، انا في ظرف ساعه دخلت العمليات ياك، وماشي اي عمليه، عمليه خطيره. 6 العمليات. دخلت البلوك داخل معايا الشاب اللي هو مسؤول عن الميديا عنده، اللي كيصورك وانت كديري في العمليه. انا تبنجت، انا ما عرفاش واش نتصور ولا ما كنتصورش. البناج هضرتي معاه؟ بناج تركي. شكون كان كيترجم لك الهضره ديالو؟ ما هضرت حتى مع حد. دابا البناج نورمالمون تنهضروا معاه، نتكلموا معاه. كان الدكتور المصري، كان مساعد ديالو مصري، وباقي الطاقم الطبي اتراك. جا المساعد ديالو قال لي غادي نديروا لك البنج، كيطمنك يعني ما تخافيش. والطبيب المصري واش عنده الحق يزاول مهنه الطب في تركيا؟ هنا جايك لصلب الموضوع. من بعد ما خرجت انا من العمليات وجات المراقبه ما جاش الطبيب اللي دار لي العمليه، جا المساعد ديالو. انا هنا كنهضروا هناك غنعرف بانه الطبيب مصري من اللي هما موضوعين في قوائم الممنوعين في مصر، ومعروف ان من القوائم الممنوعين في مصر اللي تيكونوا في تركيا تيكونوا ضمن قوائم الارهاب. هذا امر معروف، انه مطلوب عند النظام الحالي، النظام السيسي. هذا امر معروف ان كاع المطلوبين عند النظام السيسي هما على قوائم الارهاب. هذه ما يناقشني فيها حتى حد، ماشي ابتلاء او ادعاء كاذب، هذه حقيقه. هذه حقيقه ان كل المطلوبين في مصر وبالضبط خصوصا اللي في تركيا. فهذه المعلومات انا عرفتها من الطبيب المساعد، ماشي من الطبيب اللي جرى لي العمليه. هو راه ما غايقولش لك اللي جراك العمليه يقلبوا عليا في مصر. من الطبيب المساعد قال لي احنا منين خرجنا من مصر وجينا حطونا في قوائم الممنوعين على هو تيقول لك حنا ما درنا والو، ولكن هما راه حاطيننا في، انت كتعرفي القوانين المصريه قوانين صارمه جدا. واش عنده لوتوريزاسيون يكزيرسي لو ميتي في تركيا؟ لا اعتقد. علاش؟ نقول لك علاش. والا كنت اجريت عمليه في عيادته. انا ما انا العياده اللي جريت فيها العمليه ماشي عياده الطبيب المصري، ماشي عيادته. او كاينين الناس غادي يقول لك راه كاينين اطباء كيمشيو يديروا عمليات في مستشفيات اخرى. ما كنديروش العمليه في العياده، كدار في ديك كلينيك. برافو لك ياك. انا جريت العمليه في مستشفى في اطباء اتراك، مستشفى تركي ماشي مستشفى مكتوب عليه شي سوري ايضا. هذوك ديال السنان. نعم. السوريين هذوك ديال السنان، هذوك هما اللي وقع المغربيه اللي في فرنسا
مشكل معهم، وملي مشات دارت ديكلاراسيون في تركيا قالوا لها في القضاء التركي ان هذا السوري اصلا كيفاش دخل عندنا للبلاد، راه ما عارفينوش كيفاش تدخل. هاد الطبيب باش كنعرفوا حنا طبيب التخصص ديالاش بالله في ثاني مكتوبه الشهاده ديالو بالشواهد اللي معلقه. انا نهار مشيت عند طبيب مكسيكي ندير كونترول راه معلق ما يزيد على 22 شهاده، هادشي صورته. نعم كانوا شواهد، نعم كانوا شواهد مكتوب انه تخصص كذا، تخصص باطني، تخصص جراحه، تخصص الريجيم وما الى ذلك. ما كاينش شواهد، ما كاينش مثلا مصحه الدكتور فلان، لا ما كاينش هادشي. نعم. والجزائري شنو دوره؟ الجزائري ما نقدرش نقول لك شنو دوره لاني انا ما شفتوش، انا ما تلاقيتش به، ولكن الناس كلشي كيشوفوه في السوشيال ميديا، كيشوفوه دائما برفقه نوفل. وصوفيا طالوني الجزائريين عنده خط احمر. لا ماشي عنده غير خط احمر. الا دخلتي الكلينيك كتلقاي الدرابو ديال المغرب، الدرابو ديال الجزائر، الدرابو ديال جميع الدول، وهو تيطلع يصرح بهادشي بفمو، تيقول لك انا الجزائريين ما تيبغيش حتى شي حد يهضر عليهم. كيجيو كيقول لك انا كيجيو عندي ناس من الجزائر، هو كما قلتي خط احمر. الجزائريين عند نوفل خط احمر، ما تقربيش للجزائريين. وحنا معروف الصراعات اللي بيننا وبينهم، راه حنا في الاول وفي الاخر مغاربه. دائما داك الشخص كيكون معاه دائما في السوشيال ميديا. ما تلاقيتيش انت ملي مشيتي؟ لا انا ما شفتوش، ما تلاقيت. انا تلاقيت بالمغاربه اللي خدامين معاه، البنت اللي كتكون هي مرافقه اللي كتكون معاك طيله الايام اللي كتنزلي فيها في المستشفى، عفوا. وتلاقيت صافي هادو المغاربه اللي كاينين، والسوريات اللي خدامين عنده في المحل. نعم. اللي غيجري لي الزراعه سوري، واللي دارت لي السنان سوريه. واخا بالنسبه لهاد الاموال الطائله اللي عند صوفيا طالوني واللي كطرح عده علامات استفهام، اكيد غطرح عده علامات استفهام عديده. هاد صوفيا طالوني اللي كل واحد شنو كيقول، كاين اللي كيقول تبييض الاموال، كاين اللي كيقول تجاره في المخدرات، كاين اللي كيقول تجاره في البشر. ما معرفش المصدر منين، ما معرفش المصدر منين. كما قلتي كتبقى العلامات الاستفهام مطروحه، منين هاد مصدر هاد الاموال، خصوصا ان انتقاله هو لتركيا راه حديث العهد، يعني ماشي من سنوات طويله، من 2017. تكون سنوات طويله. اذا منين كما كنقولوا حنا بلغتنا من اين لك هذا؟ نعم. ما كاينش مصدر اموال، ما كاينش مصدر ديال الاموال، ما كاينش ميراث، ما كاينش عائله غنيه، ما كاينش بزاف ديال الامور. وخصوصا سمعنا بعض الناس كيقولوا انه صيفط مع شي سمسار من السماسره ديالو اللي كاين هنا في المغرب مبلغ 200 مليون. هو ماشي ما تيتقالش الصيفط. هو انا نقول لك كاين واحد هو كان راج واحد الفيديو، كان تلاح واحد الفيديو ديال واحد الشخص مصور بمبلغ وقدره 200 مليون، وكان مباشره موراها واحد الحقوقي ناظر في الشكايه يتساءل عن مصدر هذه الاموال، واش دخلت المغرب، واش بقات تما في تركيا. فهذا السؤال يقدر يجاوب عليه الحقوقي اللي دار الشكايه بداك، حيت من وراها شي سمسار من السماسره ديالو شرات له بارتمون وشرات له طوموبيل. هذاك ماشي سمسار. هو ما كيعتبروش سمسار. نعم. هو احنا مش كنسبوش، انا ما كنعايروش، يعني انا اللي قلت الاسم انا اتحمل المسؤوليه. نعم. هو بديعه. نعم. بديعه هو صديق. هو دابا واش بديعه ولا شي؟ لا هو شاب، هو رجل، ولكن سميتو بديعه. هو ما كيقول سمسار، هو كيقول صديق ديالو. يعني حتى في احدى السطوريات كان نوفل قال لهم انا النهار نموت غنكتب ليه كل شيء، غنكتب ليه كل شيء. يعني نقدروا نقولوا العلبه السوداء ديال صوفيا، الرفيق ديال صوفيا معاه في جل تحركاته. نعم. في جل تحركاته، يعني الرفيق الدائم معاه. اما الثاني الجزائري انا ما شفتوش. نعم. يعني مباشره انا ما شفتوش. شرا قلتي 8 ديال السيارات اللي هي فارهه. هادشي ماشي كنقولوا انا، هادشي راه كيحطو هو، كيبارطاجي هو. انا ما تنشوفش كيبارطاجي. كيبارطاجي هو. غير مؤخرا خدا 8 ديال السيارات مايباخ، معروف الثمن ديال المايباخ راه من اغلى السيارات، والناس اللي عندهم تخصص السيارات راه عارفين من اغلى السيارات. وتحطات فيهم العلامه التجاريه ديال صوفيا كلينيك. صوفيا كلينيك اللي هو الاصل في الاسم تيقولوا بانه مول كلينيك اللي هو سوري، اظن ان دار السميه ديال بنته في الكلينيك. كيقولوا بانه دار السميه ديال بنته، ولكن غير جات مصادفه مع صوفيا، او الاقرب الى الواقع والى الصواب انها اسم علامه تجاريه. حيت العلامه التجاريه لا كان ندير وانا ندير طالوني واحد. لا حيت هو كان معروف صوفيا، كان معروف طالوني. صوفيا طالوني. انما كانت صوفيا غالبه دائما. صوفيا. نعم. صوفيا الصباغه. نعم.
جات غير مصادفه، اما الناس كيقولوا انا لسه فزيتيني ديك الدار ماشي ديالك، شنو غندير؟ غنطلع لك الوراق، هي داري هادي، اش كتقولوا ماشي داري؟ داري هي ملكي. فكان دائما هاد الكلمه كتقال بانه ماشي الكلينيك ديالك، انت راه غير سمسار، انت غير مجرد وسيط بين الاطباء وبين العملاء اللي كيجيو عندك او المرضى او اي مسمى. نعم. تسمى سمعتيني، انما بوثيقه انه ديالو ما شفناش. ولكن في عرف الاطباء لا يجوز لاي شخص الا ما كانش يحمل شهاده الدكتوراه انه يفتح عياده. اكيد الضحايا بانوا صوفيا طالون قبل بن سلمى كانوا كيبانوا. فاطمه الزهراء من السنه اللي من السنه المنصرمه وكاينين ضحايا من السنه المنصرمه. ما غاديش نهضروا اللي معروفين على السوشيال ميديا، خلينا منهم، يعني راه معروفين، غنقولوا مولينيكس، غنقولوا المداح، غنقولوا جواد قنانه، غنقولوا الحكومه، غنقولوا لا احنا ما نهضروش على المشاهير. كاينين ناس. ولا الا تذكرتي السنه المنصرمه وانا كنت كنضيف فيه هشام المداح، كانوا كيتصلوا ناس انهم عندهم مشكل مع نوفل. يعني راه ماشي هذه شي حاجه اللي ماشي جديده. كاينين الميديا غتفرج كامله، كما انا اليوم غدا بعد السوشيال ميديا غتفرج فيها كامله. يعني ماذا تتوقعين سميره بعد؟ ماذا اتوقع من انه نوفل؟ شوفي انا ما جايش باش نتوقع، انا كنقول عن تجربه عشتها، فما غنبقاش نفكر شنو كنتوقع، غيسبني ما غيسبنيش. الا كان هو العام اللي فات سبني غير حيت انا سولت المداح، انا كانوا دوك التيوات مازالين هابطين مني، مازال ما حيدتهمش كيصفيو. برافو. قال لي غطي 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 غطي، هذيك غطي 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 غتفتح عندي انا 1000 علامه استفهام. بحال مطلع شي وحده دير الاجهاض في شي بلاصه مشبوهه. وانا ملي كنت كنخرج نتمشى كنشوفهم خارجين كيتمشاو بيهم. علاش غطي غطي غطي؟ انت دكتور وانا جايه عندك باش دير لي كونترول. من بعد غادا نفهم شنو غنفهم. انا غنقولك شنو نفهم. ملي بدينا طالعين انا غنطلع واحد المبنى فيه دكتور، شنو المفروض يكون في الباب؟ لافته. شي ما لقيتيهاش في الكلينيك، تلقايها في يا لا كان مازال عندي امل، لان هذه تفاصيل ابدا استحاله باش غادي تفوتني يا فاطمه الزهراء ابدا. فعماره عاديه في مبنى عادي، ماشي حتى مازال المحل ديال صوفيا كلينيك في مكان راقي والمحل راقي. مبنى عادي، عماره عاديه، طلعنا في لاسانسور، في اسانسور عادي كانك طالعه في عماره في مكان شعبي فيها اسانسور. طلعت حتى منين دخلت ما كاينش ما يدل على ان هذه مصحه او عياده او اي مسمى، لانه كاينين فوطويات، كاينين تليليجه صغيره، كاين داك البراد ديال الماء اللي كيبرد الماء، كاينه واحده الجزائريه وكاينه سوريه وكاينه روسيه. شنو اللي غيعطيك الاشاره ديال ان كاين عياده؟ هو ملي كتدخلي لواحد الغرفه فيها واحد الشاريو اللي كيكون في الكلينيك. هذيك عيات هذاك المصري من بعد غدا نعرف انها عياده، شوفي كيدير الكونترول، ولكن هي لا توحي بانها عياده، لانه باش ما غنتكلموا على مواصفات العياده راه قلت لك ابسط حاجه لتحت غتكون لافته، ما كايناش لافته فاطمه. يعني هذا السيد هذا السمسار كيخدم مع اطباء مشبوهين. ملي غادي يكون واحد الدكتور جاي من مصر عليه حكم، فاش غتصنفيه؟ في اي خانه غنحطوه؟ طبيب مشبوه. هاد الطبيب ان كان هنا غادي نقول الناس فرقوا ما بين نساو عمليتي. انا اتحدث عن تجربه من خضم عملي. انا واحد السيده انا الان اعلاميه كنناقش قضيه وكنناقش ما عشته ما شفته، ما يدل على انها ما يدل على انها عياده، انه كلينيك. ما كايناش لافته. وانا حيت مهووسه بالسطوريات، استحاله نتنقل شي مكان ما نديرش ستوري، مستحيل. ما كاينش عياده، ما كاينش شي لافته مكتوب فيها تخصص وما الى ذلك. للوهله الاولى كانك طالعه لشقه، طالعه لدار في عماره. فاطمه الزهراء طلعت بدات في الاول الجزائريه والسوريه تيحيدوا ليا. قلت لها وقع واحد الشنآن بيني وبينها، قلت لها ما تقيسينيش، انت ماشي طبيبه، يمكن ما تقبلاتهاش مني. قلت لها لان الطريقه باش حيدات لي اول مره غنبدل الفونسمون، يعني راه قلت لها سمحي لي
دخلات الروسيه. الروسيه ملي بديت كنهضر معاها كتهضر شويه بالعربيه، قالت لي بانها كانت كتزاول تمريض ممرضه، قالت لك بفمها غير بفمها. لحد الان راه حنا ما شفناش يعني الشواهد. كنت السوريه قالت لك كنت كنزاول تمريض غتسيقها، تيقي قالت لك انا الطبيبه غتسيقها. غتشوفي داكشي اللي قدامك، راه ما كاينش شواهد كتعلق فاطمه الزهراء ياك. دخل هو قلبني باش الكونترول باش كيكون باجهزه براديو، شوفوا الخياطه لتحت برات ما براتش، طلع ليا هكا من الفوق قال لها غيري ليها، مشى. كانت اخر مره نشوف فيها الدكتور. هذاك هو الكونترول. صوفيا كتشوفيه في كلينيك في الصباح، حيت الناس كاع اللي تعاملوا وانت عارفه هذا الشيء، طبعاً. الناس اللي تعاملوا معاه وجاتهم مضاعفات ملي كيبقاو يتواصلوا معاه بحال راجل سلمى، بحال يا اما كيبلوكيهم. خليني نزيدك واحد. انا كنت في الاوتيل، لانه منين رجعت خدا ليا اوتيل اخر باش نرتاح والفيو مزيان. كان داك الجهاز اللي مركبين ليا هو الفيديو اللي خليتك طلعتي لي، كنبقى كينزل مني الدم بزاف، فبعثت ليه صورت داك الوضع اللي انا فيه، قلت له نوفل انا راني خايفه شنو هادشي اللي كينزل مني. يعني غتعطيني نمر الطبيب، غتواصلي مع الطبيب، ما كيبقاش عندك تواصل مع الطبيب فاطمه الزهراء. نعم. ما كاينش تواصل مع الطبيب، كاين تواصل مع نوفل او مع السكرتيره، وحتى نوفل ما كيبقاش يتواصل معاك صافي. نوفل بحال سالات مهمته، سالات كتبقى تواصل معاك السكرتيره. النهار اللي بغيت ندوش انا اول مره نمشي للدوش ندير الحمام، هادشي راه حتى جيت المغرب، لاني كنت غير كنطرف حالتي، لانه كان حريص تيقول لي ما تقيسيش الماء ما تقيسيش الماء. ما هضرتش انا مع الطبيب، لانه انا ما عنديش النمره ديال الطبيب، انا ما عنديش نمره الطبيب. انا دابا اللي سولتيني على الطبيب ما عنديش نمرته. عارفه سميتو بعدا، عارفه سميتو الاسم، ما يلومني حتى حدا، الوم نفسي انا. الله يستر. عندك شي حاجه كتثبت انك درتي شي عمليه، شي دوسي ميديكال، شي بيت سورتي، عندك شي؟ لا ما كاينش دوسي ميديكال. ملي كنخرجوا حنا، ملي كتخرجي من ايوا المستشفى كتطلبي بالدوسي ميديكال، ما طالبتيش به؟ لا انا ما خديت حتى شي دوسي. واش ما طالبتيش به؟ ما كاين حتى شي دوسي. واش كاين شي اجابه اكثر من هكا فاطمه الزهراء؟ ما خديت حتى دوسي، ما كاين حتى شي دوسي. اذا العشوائيه بكل امان، تيجار بالبشر، ما كاينش دوسي. انا درت عمليه، لا مشيت انا مشيت غير درت غير كونترول، خديت الورقه. ومنين رجعت عنده قلت له واش ممكن تعطيني باش دخلت عندك؟ تفضل مشكور. الطبيب مكسيكي وعطاني ورقه عندي ما يثبت انني مشيت درت كونترول في واحد العياده بتاريخ كذا وكذا. ليه هنا كنقول لك هنا. اذا باش نختموا هذا الموضوع وخلاصه القول، سميره، صوفيا طالوني هو سمسار كيدي الناس كيجزرهم في قرنا، ما كاينش كلينيك شي حاجه تثبت انها كلينيك، ما كاينش اطباء. تبتي ليا كلينيك منين تكون عندك رخصه. راه ما يمكنش، خلينا حديت العاقل بما يعقل فاطمه الزهراء، راه ما يمكنش شي واحد ياخذ رخصه وهو ماشي طبيب. اموال كتخاد اون نوار، الناس كتخلصوا في الكلينيك، كتوقف سيده كتخلصوا في حتى الكلينيك. شي حاجه ما كاينه قانونيه، او تي بي او كتخلصي بالتي بي، حتى حاجه ما كاينه قانونيه، او كتخلصي بالتي بي. فهمتيني؟ اعطيني ما يثبت كلينيك. العمليات اللي كتسوى مبالغ كبيره ما يكونش خاصها. خليني انا ندخل في وجه المدفع. انا نوجه سؤال نوفل، ما نقولش لك صوفيا. نوفل، اي مصحه في العالم حتى الدول المتاخره كتلقى رخصه ديال انشاء المصحه، كتلقى شواهد طبيه، كتلقى شواهد ديال الاطباء، طبيب تخصص كذا، طبيب تخصص كذا. انا يا ريت انا ما كرهتش نوفل، في عوض ما يطلع يسبني، حيت انا عارفه غنسب ما عنديش مشكل. ما قلتي لي توقعات، كان نتوقع اي حاجه ما عنديش مشكل. انما انا ما قلت غير اللي شفت عن التجربه اللي عشت. راني ما تكلمتش فيما يخص العمليه، تكلمت فيه في صفحتي الخاصه لانها امر شخصي. ما كاينش لافته مكتوب فيها دكتور كذا كذا اخصائي. بحال سولتيني اسم الطبيبه اللي صوبت لك فمك كنقول لك الدكتوره ساره. الدكتوره ساره، هل كاين ما يشير انها دكتوره؟ ما كاينش. هذا حتى في الكلينيك الجديد اللي يلاه داروا ليه افتتاح ما كاينش. اللي قالت لي كاين تطلع تحت لي يقارعوني بالحجه والدليل. ما كاينش فاطمه الزهراء، ما كاينش. انا فيديوهات ستوريات مصورهم، وحتى الناس اللي مشاو مع احترامي لهم وصوروا، راه ما كاينش شي حاجه مكتوبه في الكلينيك مكتوبه ان تخصص كذا، الدكتوره كذا تخصص ديالها كذا، الدكتور. ما كاينش هادشي، ما كاينش. انا بغيت نشوف، يا ريت. ما كاينش هادشي، شي حاجه ما معلقش هادشي يا فاطمه الزهراء، ما كاينش.
ما كاينش. يعني داك الشيء بحال كما قلنا بحال غادا القرنه. اذا علامه تجاريه ملي كان، حيت دابا راه ساهل، انا كاسم معروف غتحلي محل بغيتي ديري اسمي ديري شي سميره الداودي، اسمي ولكن هو راه ما دايرش سميتو، راه سميت بنت مول الشي. هو واخد داك الاسم، هو بحكم انه تعرف به صوفيا طالوني، صوفيا فتخدات داك الاسم. راه عندهم آية صوفيا. اما هو راه تركيا. نوفل بن موسى ما كاينش. انا ما شفتش. شوفي انا غتسوليني شفتي شي حاجه شي شواهد؟ انا ما شفتش. تبارك الله عليك سميرة، اش عندك شي اقوال اخرى؟ انا نقول دزت بخير الحمد لله. علاش؟ لانني انا كونتروليت راسي فاطمه الزهراء. انا مشيت درت مراقبه، تبعت نظام صحي، تبعت نظام غذائي، تندير الرياضه. كنت مصره على انني نمشي نشوف طبيب ونقلب وندير. الناس اخرين غادي تحكي سنانك اليوم، غادي تنجريهم. نجيره فاطمه الزهراء، عارفه شنو نجير؟ غتنجري سنانك اليوم، غادي تركبي، غادي يخنز لك الفم. هذه نصائح انا غنوجهها للناس. غادي يخنز لك الفم، غادي تنوض لك ابسي في فمك، غادي تلقاي كوارث. انا الحمد لله حتى شي حاجه ما ناضت لي هادشي، لاني قابلت نفسي بنفسي وكنت مصره ان هذه دار لي وهذه ما دارليش. غادي تدخلي ديري عمليه تجميل، انا اللي اكتشفته واللي قالها لي طبيب محلف وطبيب دوسيت، قال لي استحاله شي حد يدخل يدير عمليه قبل ما يخضع لنظام غذائي، يدير ريجيم. ما يمكنش غير تجي وتدخلي للعمليه، ما يمكنش، والا انت كتخاطري بنفسك. تبارك الله.